غنبداو معكم اول challenge ديال 200 درهم. عندنا زلافه، نص زلافه ديال الماء، ما عمراش حتى الفوق، تكون شوية نص نص نص. غنحتاجو شيته ديال المكياج ولا ديال هادي، يكون فيها شيته رقيقه من هاد الحجم هذا تقريبا. غنحتاجو papier hygiénique ديال الطواليت. وعندنا ستة ديال البريكات بيك يكونوا في مختلف الالوان. وعندنا هذا محلول التحضير، هذا oxydant 9%. وعندنا ملون هو اللي غادي نستعملوه باش غيعطينا اللون الاخير ديال الورقة ديال 200 درهم ولا ديال 50 درهم. هذا كنستعملوه لجميع الالوان، يعني جميع الاصناف ديال الاوراق النقدية كتستعملوا هذا البني. هذا هو المحلول اللي السحري في هذه الخلطة هذه. على بركة الله غادي نبداو. ناخذ واحد الطرف ديال papier hygiénique، طرف ديال papier hygiénique واحد كيكون مقطع هنا فيه الخطوط، غادي نقطعو واحد الطرف واحد. هذا مشى، هذا خسرناه، نجيبو واحد اخر هكذا غادي نحطوه. غادي نجيبو باش نصاوبو دابا في ورقة النقدية ديال 200 درهم. غادي ناخدو clipper تكون زرقاء، لان عندنا الورقة النقدية ديال 200 درهم ما كنعرفوها زرقاء. غادي نحطوها هنايا فوق هاد في القنت ديال ال papier hygiénique، الورق ديال ال papier hygiénique، وغادي نلويوها بشويه، غادي نلويوها باش ما يتقطعش داك ال papier hygiénique من تا بلاصة ولا بحال هكذا. وهذه دابا ملي غادي نحلوها، غادي نحلو الورق، غادي نلقاوها 200 درهم، نلقاوها 200 درهم. هاني ما قطعت لا فيديو لا والو، ما حطيناها. ها دابا غادي نفتحو هاد الملون، غادي نكبو نقيطه هي هو على شكل بودر هكذا شوية في الوسط شوية، لحقاش هو مجهد شوية باش ما يعطيناش الورقة تكون مجهده في الالوان ديالها وما كتبانش طبيعية. هكذا شوية هنا شوية هنا شوية هنا. هاد الاله هادي ماشي غالية بزاف، هادي ديال المكياج كيحيدوا بها les points noirs، وكيحيدوا بها هادي الحلاقة les coiffeurs كيحيدوا بها les points noirs من الوجه، ولكن حنا غنستعملوها باش غتشفط لنا داك اللون من ال papier hygiénique. كنشدوها بشوية هكذا ما يطيحش لنا هاد الملون ما يطيحش، وكنشدو زلافه ديال الماء بحال هكذا وكنحطوها على، ما تخشيوهاش في الماء باش ما يقيش لنا الماء الورق، غير فوق من هذيك. علاش قلت لكم في الاول عمرو النص، غير باش ما يقيش لنا هذا الورق، يقيس لنا الماء منين نحطوه بحال هكا. وكتشدوا هاد الاله هادي كنستعملوها وكنشفطو من دوك البلايص من التحت، راه كيجر دابا اللون. صافي راه فيه بوطونه، هذا راه فيه بوطونه كتبرك هي باش كتستعمل داك. ودابا غادي نوريكم المفاجاة، هاني مازال ما قطعت لا فيديو لا والو، غادي نجبد لكم. أوب.